بسم الله الرحمن الرحيم. معانا رسمة جديدة النهاردة بإذن الله، عبارة عن عملية هندسية. العملية الهندسية دي لو أنا لاحظت فيها هنلاقي محور أفقي رئيسي ومحور رأسي، وفي محور بيميل على الرأس بزاوية 45 المحور دوت، وفي محور أيضا بيميل على المحور الرأسي دوت بزاوية 45 جهة اليسار. طبعا الرسمة دي متماثلة يعني الجزء اللي تحت زي الجزء اللي فوق، يعني اللي يصير على اللي تحت يصير على اللي فوق. يعني الزاوية دي يا شباب موجودة تحت 45 برضو، هيبقى من هنا لهنا على زاوية 45 ومن هنا لهنا على زاوية 45. يعني النقطة دي لو وصلناها للسنتر ده والنقطة دي لو وصلناها للسنتر ده يبقى الزاوية دي 45 والزاوية دي برضو 45 زيها زي اللي تحت بالظبط. بالإضافة لدايرة محورية قطرها 60 ويقع عليها 5 دوائر متوزعين على محيط. بس لما نيجي نبدأ بدي. طبعا هنقسم محيط الدايرة كام جزء؟ من هنا لهنا ادي زاوية، وبين دي ودي زاوية، وبين دي ودي زاوية، يبقى دي 1 2 3 4 5. يبقى معايا 360 هيتوزعهم على 5 عشان نجيب الزاوية بين كل دايرتين. وهنا حاجة زي مش أبية كده، وفي هنا تماس من الداخل تماس من الداخل تماس من الداخل تماس من الداخل، وفي مش أبية فوق مش أبية تحت. أول حاجة هنعملها هنرسم المحور الأفقي دوت والمحور الرأسي دوت. طبعا واخد هنا دليل رأسي ثابت عليه المثلث بالشكل دوت، وابدأ اخد. طبعا هناخد في النص عشان ايه الرسمة مثلا ما تروحش مني كده ولا كده اهو. طبعا محور اخف خط في الرسمة، بس انا هتقل عليه شوية عشان يبان في الرسم معايا. ده خط محوري. الخط المحوري دوت هناخد عليه. بعتذر طبعا ان انا عندي شوية برد كده فايه مزهقيني شوية في الكلام، فياريت الناس تستحملنا يعني النهارده معلش. وهنيجي كده ناخد خط رأسي او محور رأسي. طبعا المحور الرأسي ده اساسي. تيجي تاخد المحور خلي القلم واقف كده عشان يديك سماكة للخط خفيفة. تقاطع المحورين مع بعض اداني سنتر. هذا السنتر يسمى السنتر دوت. هنبدأ ناخد محور يميل بزاوية 45. هنثبت 30 60 ونبدأ ناخد بالمثلث 45 زي ما انت شايف كده. دي عدليته اهوت. هنيجي من هنا يا شباب من السنتر دوت وناخد خط محوري على زاوية 45، والناحية التانية برضو خط محوري على زاوية 45. ما ننساش ان الرسمة دي متماثلة، يبقى اللي هيحصل اسفل هيحصل اعلى. وبالمثل برضو نيجي قصاد السنتر دوت ونمده على استقامته كده كأنها واخدة حرف في اهو. من الخط ده للخط ده محور بس هو مش مكمله. من هنا لهنا محور بس هو برضو مش مكمله. طيب كده خلصنا المحاور. كده خلصنا المحاور. يتبقى عندي خط محوري على شكل قوس. ده خط محوري برضه شوية على شكل قوس. لو انا بصيت هنا هنلاقي النق بتاعته او الار بتاعته 60. الار بتاعته 60 يبقى انا هفتح البرجة الفاتحة 60. هفتح البرجة الفاتحة 60 من الصفر للستة، ونيجي في السنتر دوت وناخد الخط المحوري اهو. خط محوري يعني خط وشرطة او نقطة، خط ونقطة، شرطة كبيرة وشرطة صغيرة. مهم عندي ان يتقاطع مع المحورين دول. النقطة دي يا شباب اللي هي دي، والنقطة ديت اللي هي دي. كده وصلت لمراكز بعض الدوائر. وبالمثل برضو خط المحوري دوت زي ما هيكون تحت هيكون فين فوق. فانا هنيجي من هنا وبنفس الفتحة هركز هنا واخد برضو خط محوري فوق، شرطة كبيرة وشرطة صغيرة اهوت، عشان اوصل للسنتر دوت اللي هو دوت.
وعشان اوصل للسنتر دوت اللي هو دوت. بعد كده كده المحاور كلها بالنسبة لي خلاص. فاضل دايرة محورية يا شباب. هذه الدايرة المحورية لو انا بصيت عليها هنلاقي القطر بتاعها 60 زي ما انا شايف، يعني نصف القطر 30. هفتح 30 واخدها. الدايرة عندنا بتترسم بمعلومة نصف القطر، مديني القطر افتح نصه، واجي هنا وارسم دايرة محورية، برضو دايرة محورية، شرطة كبيرة وشرطة صغيرة، شرطة كبيرة، شرطة صغيرة، شرطة كبيرة، شرطة صغيرة، شرطة كبيرة، وشرطة صغيرة. كده أنا بالنسبة لي كل المحاور خلصت. أخش بقى على رسم الدوائر. زي ما اتفقنا قبل كده إن أنا أول حاجة برسم محاوري بالأبعاد الموضحة أو بالمسافات البينية اللي بين بعضها وبين البعض، ثم عن طريق المحاور بوصل لمراكز الدوائر، ثم من مراكز الدوائر أرسم الدوائر. طيب أنا عندي السنتر دوت في نص دايرة ونص دايرة، نص دايرة ونص دايرة. الأبعاد مش واضحة هنا لكن واضحة فوق. الأبعاد واضحة فوق كام؟ الدايرة الكبيرة نقى 15، يبقى نفتح 15، أفتح 15 يعني 15 مللي أهي. وأركز بقى فين هنا أهو يا شباب. هيبقى نص الدايرة بدايته هنا ونهايته هنا، تمام. وبالمثل بالمرة بقى عشان الرسمة متماثلة، يبقى فتحة واحدة بتخلص أمورك كلها أهي. ومن هنا برضو أهي. يبقى المحاور هنا ساعدتني إن أنا بنجيب بداية ونهاية هذه الدوائر أو أنصاف الدوائر. الدائرة الداخلية القطر بتاعها مش باين هنا ولا هنا، باين اهوت نق 10 يعني R10، الار بتاعتنا اللي هو نصف القطر يعني 10. يبقى أنا هفتح البرجة الفتحة 10 زي ما اتفقنا. بفتح البرجة الفتحة مقدارها نصف القطر هي 10 أهي. وبركز فين؟ في نفس المراكز اللي أنا خدتها ديت، وباخد أنصاف دوائر. هنا مرة وهنا دايرة برضه نصف دايرة. السن طبعا بتقصف، حاول انت ما تضغطش على القلم جامد لأن السنون طبعا يعني اهيت. هنمسحها من هنا تاني ونرسمها مرة تانية. طبعا لما السنين يكونوا قد بعض بيريحوا معاك في الرسم، وعلى طول الدوائر الصغيرة دي يا شباب ممكن البرجل اللي يفل منك ويفلت منك، لكن بالدقة شوية أو بالصبر شوية ممكن زي ما أنا شايف كده. الخطوة اللي جاية دي مهمة جدا بقى. الخطوة اللي جاية دي مهمة جدا جدا. أنت لو تلاحظ كده هنا في قوس وهنا في قوس 1 2 3 وهنا برضو 1 2 3. وأنا هرسمهم إزاي؟ هتركز هنا وبفتحة قدرها من هنا لهنا أهي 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 عشان تجيب القوس دوت أهي. وبنفس الكلام بنفس الطريقة من هنا لفين يا شباب؟ من هنا عشان أجيب القوس دوت. وبنفس الطريقة برضو من هنا لهنا أهي عشان أجيب القوس التالت زي ما عملت فوق. بنفس الطريقة نفس الأسلوب هننفذ الأسفل الجزء التحتاني أهو. طبعا دي مش معانا، ده خطأ مننا كده، سهو مننا. تلاحظ ان ده مش معانا يا شباب، ده مش معانا. اللي مع سيادتك 1 2 3 يعني الكبير دوت ده الأول أهو أهي، وده بعدين أهو أهو
كل ما تكون دقيق في رسمك هتطلع رسم دقة عالية اهو. وبكده فاضل بقى الدايرة ديت الكبيرة ديت يا شباب. الدايرة ديت باين مركز، باين قطرها قاف 80 اهي، قاف 80 يعني القطر 80، يبقى انا هفتح كام؟ 40. هفتح 40 واركز في المنتصف واخد دايرة. طبعا دي دايرة كاملة، اضغط عليها شوية اهي. بعد ما خلصت الدوائر فاضل الدوائر اللي عن الدائرة المحورية، الدوائر الصغيرة ديت اتفقنا ان هم 5 360 بين دي ودي زاوية، وبين دي ودي زاوية، وبين دي ودي زاوية، يبقى دي 1 2 3 4 5، يبقى معاك 360. هتقسمها على كام؟ على 5. 36 على 5 فالستة فالسبعة، 35 بقى بعد 10 عشان 5 10 على 5 فالاتنين، 36 على 5 فالخمسة فالسبعة، 5 في 7 35، 35 بقى 1 10 على 5 فالاتنين، يبقى 2 وكام؟ و70. 72 5 5 في 7 35 35 1 36. طب 63 يبقى 2 وكام؟ و70. يبقى الزاوية بين كل واحدة والتانية المفروض تكون 72. تاني، بين دي ودي زاوية، وبين دي ودي زاوية، يبقى دي زاوية 2 3 4 5. بدايتها ديت، يبقى أنا أبدأ بدي يا شباب الصغيرة دي، لأن متحدد مركزها زي ما أنت شايف. تقاطع الدائرة المحورية مع المحور الرأسي تتكون في دايرة. هذه الدوائر مكتوب عندي القطر بتاعها قاف 10 أهي، باينة أهي قاف 10. يبقى سيادتك مشكورة هتبدأ تفتح برجل فتحة 5 مللي وتعمل الدايرة الأولانية. لو قلنا قاف 10 يبقى نفتح 5، معلش نفتح 5 مللي، 5 مللي، يبقى دي كنا فاتحين 10 مللي، هنفتح 5 مللي من هنا ونيجي أعمل الدايرة الأولانية. عاوز أقسم بقى 360 زي ما قلنا على 5 كان فيها كام؟ 72. البرد معمل معانا طبعا النهارده. 72. طيب أنا عاوز أرسم بقى 72 يا شباب. طب هنرسم ازاي 72؟ تعال نتفرج كده مع بعض اهي. خلي بالك انا بداية الدليل بتاعي اهو، عشان نرسم بدايتي اهو. لا الدايرة دي عارف مركزها فين، ولا دي ولا دي ولا دي ولا دي، بس انا عارف مركز دي فين اهي. يبقى انا الدليل بتاعي ده بدايتي، ده بدايتي في الرسم. هنيجي جايز الشاطر كده عامل على الخط دوت كده، هنثبت على الدليل دوت ونبدأ نجيب صفر صفر المنقلة، ادي صفر المنقلة اهو. ابدأ اسمي منين بقى؟ من الخارج ولا من الداخل؟ من الخارج، المفروض ده اسم من الخارج. طيب انا هنا عملت اهيت اسم من هنا، ادي الصفر، ادي الصفر يا شباب، هنقيس من هنا. انا ثبت زيرو المنقلة هنا، يبقى هنقيس من الداخل من هنا. صفر صفر ده 40 50 60 70، 2 وكام؟ 72. يبقى بين دي ودي 72. يعني انت المفروض تثبت ده كده افقي، افقي. المفروض اخد زاوية كده 72. طب ماشي، طب معانا اهي. يبقى المفروض الزاوية تكون كده اهي.
خلي بالك انا عندي الضلع الاولاني الزاوية اهو، وعاوز اقيس كام اهي. الضلع الاولاني يبقى دي رأس الزاوية، ده رأس الزاوية، هنضغط عليه او هنثبت عليه كده. رأس الزاوية يا شباب هنثبت عليه كده، ونبدأ نقيس. مين بقى من الداخل؟ رأس الزاوية، أي رأس الزاوية ده الخط الضلع الأولاني. 0 أدي 70 60 قلنا 72، أدي 70 جاي مع 110 أهو. 70 71 72، ناخد إيه؟ ناخد نقطة. خليك فاكر دي الأولانية، دي الأولانية يعني المفروض دي تتوصل لمين؟ لدي. طيب 72 و 72 يبقى المفروض 100 وكام؟ 70 140 يبقى 100. 70 140 يبقى 144. ادي 100 وادي 40، ادي 140 وادي 144. ادي النقطة التانية اللي فاكرين، ادي نقطة وادي نقطة. تمام. هنبدأ نوصل النقطة ديت بالمركز، النقطة دي بالمركز. بص بقى ادي المحور اهو، تقاطع مع دي في نقطة. ادي دي. النقطة التانية فين اهي يا شباب؟ النقطة التانية اهي هنوصلها بالسنتر ده برضو اهي. النقطة دي برأس الزاوية، ونعمل محور يتقاطع مع الدائرة المحورية دي. يعني انا هيهمني السنتر دوت والسنتر دوت. تمام. برضو نفس الكيفية، هناخد الناحية الأخرى اهي. ثبت صفر المنقلة اهو، صفر المنقلة. دي الضلع الأول من الزاوية، يبقى هنمشي كده من الداخل. 0 40 50 60 ادي 70 وادي 2 وكام؟ وادي 72. خدت نقطة عشان نوصلها برأس الزاوية. 72 و 72 قلنا يبقى كام؟ 144. ادي 140 ادي 144 نقطة هنا برضو. ركز معايا، ادي النقطة دي هنوصلها بالسنتر دوت، بس مش هنوصلها بقى عشان تعدي تقطع مين؟ تقطع دي. انا يهمني تقطع المحور ده. وبرضو النقطة دي نوصلها بديت بحيث تقطع المحور، الدائرة المحورية اللي انا واخدها اهي، تقطع الدائرة المحورية. يبقى دي نقطة ودي نقطة ودي نقطة ودي نقطة ودي. نيجي بقى من هذه المراكز ونرسم الدوائر بتاعتنا اهي واهي. وهي برضو نفس الكيفية. فضل يكون سن البرجل عندك زي سن القلم عشان تكون الرسمة كلها يعني خطوطها مية واحدة، سمكة واحدة. وبكده يبقى رسمنا يا شباب ال5 دوائر. ايه بقى الباقي في الرسمة ديت؟ الباقي في الرسمة ديت انا عندي قوس يمس الدايرتين دول من الداخل، وده برضه قوس يمس الدايرتين من الداخل بنصف قطر كام؟ 5. يعني القوس دوت ودوت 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 زي بعض بنصف قطر كام؟ 5. وكلك منين؟ من الداخل. طبعا انت المفروض بتعمل حسبة صغيرة مع نفسك. بتقول التماس من الداخل. التماس منين؟ من الداخل. بتعمل عملية ايه؟ جمع مين بقى؟ هذا القوس الارض بتاعته 5، هتجمعه مرة مع الدائرة اللي بيمسها ومرة تانية مع الدائرة اللي بيمسها التانية. طيب 5 زائد مين الكبيرة دهيت 40. ما هي قطرها 80 يبقى نصف قطرها 40. والخمسة برضو هتجمعها مع الدائرة التانية ديت. طب الدائرة دي كام؟ مش باينة باينة هنا اهي، ناقة 15 يعني 15. 5 زائد 40 يبقى 45 ملي، و15 و5 يبقى 20 ملي. مرة هتفتح كام بقى سيادتك؟ مرة هتفتح 45 وتركز في الدايرة اللي نصف قطرها كام؟ 40. ومرة هتفتح 20 وتركز في الدايرة اللي نصف قطرها كام؟ 15. تعال نشوف كده هنعمل الكلام ده ازاي. يبقى انا عندي فتحتين، فتحة مقدارها 45 ناخد ال 45 الاول ونعملها على الكل. ادي ال 45 ادي الفتحة ال 45. زي ما قلت لك ال 45 هنركز فين؟ في الدايرة 40، مركز الدايرة 40 اهي. ونيجي هنا
خلي بالك بقى عشان هم 4 أقواس. هتعمل هنا قوس، وتعمل هنا قوس، وتعمل هنا قوس، وتعمل هنا قوس. طب نفتح فتحة كام تانية؟ 20، ونركز في الدائرة التانية. نفتح الفتحة 20 اهيت، نفتح الفتحة 20 ونركز في الدائرة التانية، ونقطع القوس اللي أنا لسه عامله دلوقتي أهو أهو. طبعا أنا بتك شوية على القلم علشان يبان في التصوير بس الخطوات العمل يعني، ولكن أنت هتخلي الخطوط المساعدة دي خطوط خفيفة جدا يدوبك تبان. طيب بعد كده عاوزين ندقق شوية بقى في اللي جاي ده. النقطة دي يا شباب، النقطة ديت مركز القوس، والنقطة دي مركز القوس. طب هنعمل فيها ايه؟ هنيجي من النقطة دهيت ونوصلها بدي بخط خفيف، ونوصلها بمركز الدائرة التانية اللي هيمثلها القوس بخط خفيف. تقاطع الاتنين فين؟ هنبينها بخط أحمر أهو، بنقطة حمراء، بس طبعا أنت مش هتعلم بالأحمر يعني. وبالمثل زي ما عملت هنا نعمل هنا، نوصل مركز القوس بالدائرة الأولانية ومركز القوس بالدائرة التانية. ليه نوصلهم ببعض؟ عشان نجيب بداية ونهاية القوس اللي هو التانجنت 1 والتانجنت 2. وبالفعل حصلت على ادي اول تماس وتاني تماس. وبالمثل برضو هنوصل ديت من نقطة تقاطع مركز القوس بديت، ومركز القوس بالدائرة الكبيرة اللي هيمسها القوس. ليه يا شباب؟ عشان نوصل لبداية ونهاية القوس. وزي ما عملت هنا برضو هنعمل هنا اهي واهي. العمليات المساعدة بتبقى على الرسم موجودة ولكن بخط خفيف عشان ما تأثرش على شكل الرسمة. كده أنا جبت بداية ونهاية الإيه؟ القوس. طيب هنمسح الزيادات قبل ما أرسم. همسح الزيادات قبل ما ترسم. ليه قبل ما ترسم؟ عشان لو أنت رسمت هتمسح الزيادات، هتمسح الرسمة الأصلية، يبقى أنت كده هتعمل خلل في الرسمة. تيجي راكز هنا بقى بالفتحة دي اللي هي 5، وتوايم الأول كده تشوف هتيجي معاك أهي، جات معاك 100. وبالمثل هنا برضو تركز في مركز القوس وتضرب دي اهي. وبالمثل هنا برضو تركز هنا وبفتحة دي اهي، تعمل مويمة، تعمل مويمة معاك اهي. طبعا احنا جبناها غلط، جبناها عكسي. المفروض سيادتك بتمسها من الداخل، يعني القوس يبقى كده. ودي طبعا اللي اتمسحت ديت انت بتكملها بالبرجل. تيجي هنا برضو تيجي لابس في السن دوت، وتيجي جايبها من الداخل اهي. طبعا طلعت معاك. طبعا واضح ان الرسم كده في الامان، كده الرسمة يعني خلصت، مفيهاش اي مشكلة. يتبقى عندك نقطة الابعاد. الابعاد يا شباب لازم تاخد بالك منها شوية، لان البعد لو انت حطيته بطريقة مش تمام ده هيأثر على مين؟ اكيد هيأثر على شكل الرسمة. الابعاد بتكون بخط خفيف شوية عشان ما يأثرش على مين؟ على الرسمة. انت عندك هنا 45 وهنا 45، يبقى هتيجي بالبرجل وتقيس فتحة مثلا كده أكبر من الرسم شوية قليلا يعني، وتيجي راسم قوس كده أهو. هذا القوس بتبدأ تعمل عليه بداية الأسهم. الأسهم بتاعتك تبقى مدببة بطريقة كويسة أهي أهي، وهيت، وتعمل 45 كده، وبرضه 45 في المنتصف بالشكل دوت. أبعاد الدوائر تاخدها بمعلومات القطر بمعلومات نصف القطر. يعني هترسم الدايرة ترسم بيان الدايرة بمعلومات القطر بمعلومات نصف الإيه؟ نصف القطر. يعني مثلا لو أنت تلاحظ هو جايب هنا، حط مثلا أبعاد باللون دوت، اللون الأحمر. لو أنت تلاحظ هو هنا جايب دي بمعلومات الآر، فأنت ممكن تيجي جايب فعلا كده أهي خط أهو، وتيجي جاي كده أفقي وتقول له آر اللي هو نصف القطر. يعني ار كام يا شباب؟ 15. ده الكبيرة. طب الصغيرة؟ ده الكبيرة، ولذلك السن الكبيرة. طب الصغيرة بتطلع كده مثلا من هنا، وتضرب خط أفقي من هنا، وتعمل السهم بتاعك على الصغيرة كده وتقول له ار كام؟ ار 10.
طب هتعمل على الأبعاد دي كلها؟ لا طبعا، دي بتعمل واحدة بس هنا، ومعروف إن التلات أجزاء التانيين زي إيه؟ زي بعض. طيب البعد مثلا، بعد زي البعد دوت، الدايرة المحورية ديت، الدايرة المحورية ده يا شباب قاف كام؟ قاف 60. فأنا ممكن نيجي أعملها كده بعيد عن الدوائر أهي، أهي قاف كام؟ اللي هي ار، يعني اللي هي فاي بقى. هنا قاف يعني القطر يعني بالعربي، لكن هنا ممكن نقول الدي أو الفاي. فاي كام يا شباب؟ فاي 60. فاي كام؟ فاي 60 الدايرة المحورية. طبعا هنا السهم جه على الدايرة ديت، اعتذر عن الكلام ده، السهم المفروض يبقى آخره هنا، وده يكون مشطوب طبعا. نيجي مثلا على الدايرة الصغيرة دي. طب الدايرة الصغيرة دي هو واخد لها بيان اهو، بيجي طالع بقى بره كده وجي عاملها اهي، ادي السهم بتاعها كام؟ هي قاف 10 يعني فاي 10، فاي 10. بالنسبة للنق ديت برضه واخدها. لو انا شفت تاني في ابعاد تاني، الدايرة الكبيرة، الدايرة الكبيرة، الدايرة الكبيرة انت ممكن تعملها بالشكل دوت، ممكن تعملها كده اهيت، بدالة القطر هنا، بدالة القطر نقول فاي. فاي كام بقى؟ فاي كام بقى؟ الدايرة دي يا شباب فاي، الدايرة دي قاف 80، يعني فاي 80 اهي. الدايرة المحورية ديت، الدايرة المحورية دي نق 60 اهيت، خد منها لهنا نق اللي هي الار، ار 60، وتكمل باقي الأبعاد زي ما عملنا بالظبط كده. وبكده تكون خلصت الرسمة بتاعتك بدقة تمام، وحطيت أبعادك عليها بطريقة صحيحة عشان توصل للمستوى اللائق للرسمة يعني. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة، على الأمل اللقاء بكم في الغد القريب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.